السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لجميع المتابعين ديالنا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. كما كتعرفوا الفرعونية خرجت البارح عاوتاني بواحد اعتذار واحد اخر للمغاربة، كتقول لهم بانهم تابعينها وحاضينها وكل شيء باغيها تمشي للحبس. دابا السيدة هذيك الزرب كانها بحال شي عالمه زعما، بحال شي وحده زعما راه كتصوب لنا la NASA، شي دكتوراه، شي وحده عندها يعني شي مستوى في ميريكان، شي حاجة، وهي اجهل خلق الله، اجهل خلق الله. راني قلنا لك الاعتذار راه ما غاديش يقبل المغاربة، انك تحديتي كلام الله ودخلتي تحديات في كتاب الله. راه المغاربة راه ضد هذا الشيء، وكوني هانيه. حنا فعلا بغيناك انك ترجعي للحبس. انا كي دوزتي الحبس ما تربيتيش، انت خصك تربيه واحدة اخرى، خصك تولي تضربي الحبس الطويل، ما تضربيش الحبس القصير. فهمتي الشريفة الفرعونية؟ انت ماشي الغجريه، انت الفرعونية. ولكن مع المغاربة ما كاين لا فرعون ولا التلعبه، كاين المعقول، كاين تحدي عليك انتيا، كاين تحدي عليك انتيا. كوني هانيه مع هادشي، الا ما صبتيهاش دابا غتلقاي ان شاء الله المرة الجاية. يلا دوز حبيبي، message واصل. دائما حنا غير اللي جاي يستحمرنا زعما، يا خانس البيطان، حنا غير اللي جاي يستحمرنا، غير اللي جاي يبقى يتريقل علينا. اش كتخور؟ حنا كاملين صناع محتوى، حنا كنا كنديروا محتوى، كاين ماشي بهاد الطريقة هذه. انت ما فهمتكش انا فين باغا توصل. انت ولا داك الديوسي اللي دايرين بك، داك الديوسي اللي دايرين بك طلعت عليهم الشمس، ماشي مشكل، راهم عارفين راسهم. ديما كنقول لك راهم عارفين راسهم شكون هما الديوسيين، لا اللي دايرين بك ولا اللي ما كيبانوش على الشاشة، راهم عارفين راسهم. يلا تحياتي لجميع المتابعين ديالنا.